السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورجعت لكم بتحدي جديد مع الممثل أصيل حزام. حبيبي. حياك الله يا علي، تشرفت فيك إن شاء الله. كل ما لإخواننا في فلسطين أو طبعا يا شباب، احنا اليوم معانا تحدي مع حبيب القلب مؤمن، بس مش خلاص قد احنا بنلعب تحديات قصدكم ان احنا ناسين القضية الفلسطينية. أكيد. القضية الفلسطينية في قلوبنا منذ الصغر. نعم. ولو تتابعونا في مواقع التواصل الاجتماعي بتشوفونا بننشر دائما على هذه القضية وبنشتغل أعمالها. نبصر ما معانا هنا، ايش به؟ يا حبيبي، أنا معانا 1500 سعودي طبعا. كم؟ 1500 سعودي. عاجو. طبعا التحدي هذا قد سويناه من قبل مع أنا ومحمد الشيشان، بس كانت الفكرة غير والعقوبات غير والأسئلة غير. تمام. اليوم جبت لك فكرة ثانية. شو زي ما شفتوا الكاسات مرقمة بأرقام. معانا برنامج في التلفون بالقرعة، بتكون قرعة عشوائية، كل واحد هو رقمه. طبعا في أسئلة محرجة من ذا الحين، ما انت التحدي انسحب. لا لا، قاعد أستاذ. مكتوب ايش أمك؟ من ذا الحين اسمها شفيقة، خارجكم. السؤال هذا لو جاك اسمه أمي شفيقة من ذا الحين. عاد تجدي. لا لا، قاعد أستاذ. يعجبني اللي قلت التحدي، ولا نتأخر عليكم، بسم الله نبدأ التحدي. شكلي شخرج من التحدي. ليش؟ أنا قصدي في حظي حالي شختار الأرقام أنا. طلع فيها برنامج. هو ما دام حظك حالي برنامج قرعة يطلع لك حظ حلو. برنامج قرعة يعني. الحين أنا لما أضغط يعني أختار لك ولا أختار لنفسي؟ أنت لروحك. يجي لها قرعة. يا الله يطلع حاجة. You win. والله إني زلط زلط. الصلاة على رسول الله. Yes. والله إنه صدق طلع حظي حالي. حظي حالي من أول محاولة. بسم الله، يلا اللي بعده. أنتم كنتم دارين كيف حظي. بعدين أنا عاد أنا فصلت هذه أمس، تمام، وقلت لي خلي الجيب كبير. هي 1500 سعودي. طبعا المشاهدين دارين بحظي. يلا يلا. ما شاء الله من هنا. يلا. قوي. نشوف. أنتم دارين كيف. لحظة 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 لحظة، احنا عنرتبش، أين السبعة وأين الثمانية من ذا الحين؟ لأن هن لا، الحين الرقم لا عنده. الرقم لا عنده؟ أيوه. أين السبعة؟ هذا. يلا. أبو عودي؟ أقول لك حظي من هنا. أنا مستغرب، هو أبو عودي أمسكت العودي. ما دخل خلاص رجمته. حلو جدا. خرج هذيك من القائمة، لا تغلطناش. الله قوم أمك. خلاص. هذا خلي دوري. للواي للواي. ما بتتعب، ما بتتعب، ما معك تعب. 17، أين 17 سليك؟ هذا. يا رب يا رب. أنا الملك اللي نفسك تقلده. Yes. والله طلع محظوظ ابن الذين. ال100 الثانية. الصلاة على رسول الله. ما بتقول قبل ما تقول. الجيب مبروك. معك جيب ثاني. سهل. والله. شكلك عاد تسلفني الدجلة. كلام يا ذمار. يلا. ايش بتقول قبل ما؟ يعني حاجات يعني لو أشاورك الميكروفونات بالقطعي. أنا خليك عندي. المتحدين الثانيين بعدها حيكونوا يدروا بالوصفة. تفعل دي. يلا بعد التحدي نشوف ايش بتقول. يلا اسكت. بسم الله. Five. خمسة. أخيرا فلوس، بس مش خيرات. يعني قدك داري بهن؟ لا والله 100. أنا مش قابل، يعني أنت داري بهن ايش بينن؟ ما ذا هي قرعة. صح، صح. لا شوف. أنا دعيت لك. قد بديت الحين التمس بالنك. كل مسكه. لا، أثناء ما بين تعي مسكني وانت واحد عليه. بسم الله. يا الله، وهو سؤال محرج ولا؟ 17 قد داخل جيبي. 18. يا رب يا رب. أخيرا عقاب. ايش مكتوب؟ اصبر، خليني اقرا لوحدي. ما بش بيننا screenshot عشان تضيفها بالمونتاج. بسرعة. شو عقاب؟ الآدمي يطلع محظوظ أقول لكم والله. يا جماعة لما تخرج من البيت أمك تدعي لك. تن تررارن، تن تن. كيف؟ خلقه. اشتري. اشتري. لذيذ. أنا فرحت والله، قلت عقاب، لكن ما فيش فايدة. المشكلة ماشي معنا قلبزات ثاني. ينفع يفعل cut لحس المشمع. ينفع. لحس وأنا جالس أتفرجك. يا طعمه، يا طعمه. أتحول. اللي بعده، اللي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل ما عودتكم دائما بعروض جديدة، ومثل ما بتدعموني بالاشتراكات واللايكات والتعليقات الجميلة، أكيد بدعمكم بأحلى عروض وأحلى عسل من مجموعة مناحل اليمن. عرض اليوم يا حبايبي، أقراص سدر ملكي رقم 2. المرة الأولى سوينا لكم عرض في السدر الملكي رقم 1، هذا المرة بنسوي لكم عرض في السدر الملكي رقم 2. السعر للجمهور 35,000، بس أكيد للمشتركين حقي سعر خاص أكيد. الله محسن التحديات هذا. ما قدش داري بالعقابات، يعني يطلع لك عقاب إن شاء الله. هذا إذا حظك خارج حارق ما أدري. ايش هذا؟ بتحضر الجن يا غالي. هذا ما الله، خلي العسل لك. عادلين، مالك انت 200 وانا 200، مالك توك. هي. صدق؟ والله. المهم ان حظي ما له شيء، ابتسم لي هكذا شوية. هات. قد سرقتها علي. بسم الله. ثلاثة. تن تررارن، تن تن. تن تررارن، تن تن. ايش بيضحك؟ اشوف. شلك الباز من بين اخوتك، بين ابصر شين. شطة. اشتي غير الطعم. اشتي غير طعم العسل. كيف شطة بعد العسل؟ ما رايك؟ هذا الانتقام. شي من هذا ولا من هذا؟ شوف الخيارات حتى أنا. على فكرة ما تعجبنيش الشطة، بس يلا أنا ما دخلت التحدي إلا وأنا كفو. هذا ولا هذا؟ هذا كامل ولا هذا كامل قصدك؟ لا، لا، شوية من هذا ولا هذا كامل؟ تمام، المقادير فين؟ خلاص، اشرب هذا كامل ولا هذا افعل جغبة. وين ولا الأخس؟ أنا ما أكلش الشطة. أنا أغششك، حين نضيف البس، حين نضيف. هذا هو مخفف شوية. هات هذا. هذا هو خام. أمانة؟ أيوة. خيرة. ما أكذبش أنا وأنا مسنب. والله منو. ليش ما خليت لي العسل بعد هذا؟ حظك، أنت قلت حظك حالي، هذا حظك يا حبيبي، اضحك علي. الشطة من ضمن الحظ الحالي. صدق؟ صدق. ما هو بيني وبينك مش هذيك العقوبة قوية. ما هذا ما تشتيش، أنا داري. هذا الشيء شفاف بس. يا بنت الذين. بل العافية على قلبك. الله يعافيك يا رب. خليني اتشفى. خلي العسل ينفعك. والله انك جغرة الطبيعة. إيه، تمام. متواصل. أربعة. أربعة شلوا جمل، والجمل فلت وهرب. واو، واو، واو. يا الله، ما يكونش حاجة حالية. خرج انقلع. اصبر. سؤال، سؤال. سؤال، صح؟ ايوه. ما هو؟ ايش حلمك في هذه الحياة؟ حلمي. إيه، مش حلمي. حلمي أنا. طيب يا حبايبي، طبعا شوف يا أصيل، أنا معي أحلام كثيرة. بس الحلم الآن. الآن انك تفوز علي. لا. انك تفوز علي، لا، لا. أنا ضيف، أنا ما همنيش، دائما الضيوف أول تحدي ما همهم. يلا، تمام. بعدين بعد نرجع أوريهم، المشتركين حقي دارين بهذا الشيء. عنبسر. لكن الحلم اللي الآن اشتي أحققه، أوصل 10 مليون مشترك. بس. بس. لا توصل وأكثر. إن شاء الله بإذن الله. إن شاء الله. حلم حالي والله. صدق، صدق، الآن حلم هكذا. إيه. بسم الله يا رب. ما قد بز علي المهرة. ما عاد شافعلش هذيك الحركة خلاص. يا رب. 22. والله إني ورقة. ما ينفعش نغير. ما ينفعش نغير. لحظة، البخاخ هذا ثاني. في الشعر بس. كيف الصوت؟ الصوت خلقه. طعيم صح؟ مش طعيم. هذا احلى من السدر الملكي. اطلع من حظك. ضحك لي الحظ في البداية ونكبني في النهاية. سلام سلام. عجو عجو، ايوه ايوه، عرس عرس. خلي خلي لما يكمل التحدي انا وانت، لي ولا لك؟ اشتغل. يا حظ لي. انا قلت اضيف لكن هو بيتدلع ويقول لي وريني مدري ايش. والله ان حظي حالي بس انت سرقت المال. بلم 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 بلم. وين شكلها زلط؟ ما فيش زلط، كان واحد زلط صح؟ أيوه. ما فيش زلط، والله اني ورقة. الزلط على رسول الله. كذا اديتها انا في البداية. اسم امي. بس الحين اسم امك. هذا بعد هذا قد المفروض لي نبصر لك واحد ثاني. انا قد قلت اسم امي في البداية. يلا شرفنا يا غالي باسم حواء. هذا همنا. هو ايوه، هو قال اسم امك. اسم امك انت. حواء. حولاء. حواء. انا شي يطلع ورقة هذه لكن مش لي. شوفي يا امي بيغلط عليش، ابنيش بيغلط عليش، بيقول انتي حولاء. هذا يوجه ابنيش. انجو اخوتها الكبار، انجو يجوا يضبطوا. انا الكبير. انت الكبير، اذا بيهوك براحته. انجابو. امي بالهند يعني تبصري من هناك، كيف انت يمه؟ احلى تحية، احلى تحية لامك في اسم امها الحين. اسم امك عارف؟ هند، هند اسم امي. وهي بالهند. قول والله. والله. حلف حلف، ما عاد اقدر. ما اكذب يا رجال، والله يستاهل. شيء طلع البطاقة العائلية هذه. فانا قررت ما عاد ادعيش عليك، حظك هذا الفترة. 24 قد جزع صح؟ ماشي اوكي. عقاب عقاب شكله لا عندي. والله انه عقاب. ما هو تجمعين، تجمعين كلين. ماشي عقاب سؤال. الحمد لله. شوف. اكثر شخص او اكثر يوتيوبر تحبه؟ اكثر يوتيوبر احبه؟ اي يوتيوبر؟ اكيد اخي وحبيب قلبي نور الشرفي، صاحبي وزميلي. برضو باقي يوتيوبر عادو بادئ ينطلق في السوق واشتغل انا معه واصل، منصر ابو علي. فوق راسي. المهم يا حباب، روينا حظك الحين. يا رب يا رب رجعها صلي. هذا مسابحة. هي هي. اتشفى ولا ما اتشفاش؟ والله اني اتشفى. انجا انجا انجا. عاد حقي امتسحن ولا عاد موجودة؟ والله عادي موجودة. دني دني شوية. ابسر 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 قاعة راسك. خلاص. يلا احنا مطقمين ساعة العيد. تعال بقعتك. يلا حلو حلو. باقي له. يلا كالعادة ما باقي شطة. العرب الا متوافق. باقي شطة. ماشي. اوه يلا. 20، 21 ما في شو. الا اذا هو. ها يلا. 21. لا لا 21. ايوه هذه 21. بسم الله الله يلا. والله اني شكله عقاب. ايش من؟ الله سؤال حتم الوجع. ايش قالوا؟ ايوه. عاد انا. السؤال يا حبايبي، متى ناوي تتزوج؟ والله انا صراحة ناوي اتزوج لما أأمن مستقبلي. مالك استحيت؟ ما ليش استحي؟ ليش استحي؟ انا ما اتزوج الا لما أأمن مستقبلي واكون انسان. طيب قد فيه منشن على حاجة ولا ما فيش؟ ماشي والله. حلو. للأسف. حلو حلو. ان شاء الله قريب قريب. الباقي في الباقي في قريب نفرح بك ان شاء الله. اول طلعت لي 20 والان طلعت لي 20 يا اخي، يعني زلط شكلها. يا شوقي وهي حاجة شبعة يا رب يا رب، لو هي زلط شكتهر. الله، مرتين طلعت. كذا انا بعدك كم يغير الشلة 21. بدأ يتزوج. دخلنا من الزواج بزلط هناك. سلفك الجاكيت حقي ولا تسلفني انت؟ ايش رايك اسالك انت قدك مزوج ولا متى تتزوج وتدي ال100؟ متابعين دارين المشتركين ما هو معي. بسم الله يا رب يا رب. اقطفني. 12. 12 بعده. الله يهديك. تك. 12 يا 12 يا 12 يا. انا بطلت اتشاقى. لا. هذه تحلي بها بعد السدر الملكي. سألك بالله. نعم. ايش به هذا؟ ها؟ ايش به هذا؟ هذا هذه تركبها هنا. لا لا لا، ليش حظي هكذا؟ خلق والله من حالي، يقول لي ادي حقي. 16 16 16 ذا. انتف سريع عبا قلبي. عادو بيهددني قبل شوية قسما بالله العظيم، قال كما به تحدي تمرين. تمرين طلع لي. طلع 10 مرات تمرين بطة. جاهز؟ يلا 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 يلا. طق بطع طق بطع طق بطع طق بطع طق بطع طق بطع طق بطع، هو بيحسبوه طق بطع، قال الله هي اماني طق طق بطع. الله الله. 10 في امانه. انت داري في ذمه، في ذمه. سهل عندنا في البيت. انا متابعين بيعدوا، لو نقص واحده تخلوه يعوضها في التحدي جديد لو كان مع من قال. خلاص خلاص. في ذمه. هاي انا ما عدتش. طبعا وانا صغير كنت اسوي هذه الحركه 100 مره، ليش؟ عشان يوقع لي 5 ريال. صدق بالله. ادي لك ال100 فعلهن ذا الحين، ادي لك. والله ما فعلني عضلت. بسم الله يا رب، بسم الله يا رب، بسم الله يا رب. والله ما عاد معك هنا انقلع. بسم الله. 13. امسك. Yes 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 yes. تلعب الحظ. تلعب الحظ. تبصر هذا الشيبة يسلم عليك. 13. باقي ثمانية. انت هكذا سريع ولا انت رجال؟ لا انا رجال. انت رجال، انت سريع. رجال يا عم قلتها. رجال رجال رجال. تمام. وريني رجال ذكي. قهرني. انت عارف باقي 500 الحالة يا سلام. اسالك بالله. والله. يا رب حقي. انا بين اسمع السلتة فوق راسك. هذه 6 ولا 7؟ 6 صح؟ 6. ايه قاعد رجال سريع انت. Wow yes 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 yes. 50 انا بالمية. لا لا، لحد الان احنا متساويين. انت معك 30، معي 30. والله صدق والله. معي 30، معي 30. حتى العقوبات متساويين ما عدا الشطة. انت معك الشطة، انا معي البطة. البطة. 14. رجال ذا، رجال تعجبني. كم عمرك بالبطة؟ بالضبط. بالضبط. انا مواليد 1992. يعني عمري 32 تقريبا. بالضبط يوم 92 يوم يحسبوا. عمرك 92؟ من مواليد 92. ما بناكل عسل جالس شباب. مش هم فاضيين المتابعين يخرجوا الحسابة من الفيديو ويجوا يحسبوا لك، فاضيين. 8:23. كدي 8 ونص وقتك. ما هو 8:23. عمري 31، بدخل 32 هذا السنة الآن، يعني هذا الشهر هذا. كلمة. كلمة. يا من عاد والله ما عاد انا ما بش معي هكذا ضماري. وقدك ساعة المقاوتة حق الشتاء حق هذا الأيام. قد بتقلب. ما بش خرج يا اخي، والله اني مكلفة علي هكذا. يلا اللي بعده. اللي عندي. ايوه انا اخترت العام. صح. بسم الله يا رب. لا هنا باقي معنا ال500 هنا. 23، 25. 19. اللي في الوسط. شوفوا شوفوا يا خبرة، قسما بالله ان حظي حالي مع ذا الحين، قسما بالله. وانت اذا انتم بتتابعون من البداية حظ من حالي. لحظة احترف الكاميرا، ادي لهم الشعور حق السماع هذا النغمة. لنسخة هذه النغمة اضغط نجمة 1. يلا يلا. كم أنت كريم، كم أنت كريم يا رب. أستأذنك يا أخي. ما هو؟ كم باقي. طبعا انا داهم داري المشتركين حقي، الضيف ضروري يجي او لك ايش واجب. الضيف هذا رقم، هذا بيطلعه، والله ما بفعل حاجة. هيا. اكرام الضيف دفنه. سهل الدفن، وقد معي 500 ولا 300. 800. مش وقت الحساب ذا الحين، بيحسب. كم هو؟ 25. هزها هزها، معي 500. والله هذه كان ممكن تتقع لك. مالك زعلت؟ يا صح صح صح. لا لا لا. ايوه. 15، 15 صح؟ شكلها زلط والله. زلط. احمدك واشكرك يا رب العالمين. دن. ايش رايك الحين؟ واحد لي واحد لك. خلاص والله ما عاد بشي، عجز ندور الارقام. يلا. الحين انت اختار واحد، انت، عاد انا فزت. انت ضيف، اختار انت. والله ما بلا انت. عاد انا فزت، عاد انا دخلت 100. اختار لك يا اثنين. دائما الرقم 10 بيقع حالي. لحظة لحظة لحظة، ما تختارش انت لانك داري انك رتبتهن. هو انا رتبتهن بس ما انا ذاكر والله، ولذلك بنقول لك اختار انت. والله ما نداري بينهن. ما انا ذاكر والله، بس اختار انت. يلا اختار. اختار انت، عاد انا فزت يا اخي. اختار 16. يلا، ايش معك؟ 50. وانا ايش معي؟ الحمد لله. 50. بنحترج شوي. 50 في 50، ايش به؟ يلا يلا يلا، الحين نفعل ساع الجهال، ابصرت في نهاية العيد يعني يصير كل واحد كم معه زلط. والله العظيم. كم قال لك؟ 450 مؤمن. شوف انا هذا تتالي خالتي، وهذا تتا عمه حميده، وهذا تتا بابا جده، وهذا من التالي؟ انت بصرت من التالي هذا؟ انا سلمت عليك. هذا ال50 ترجع وراء، ال500 تكون القيادة. مع ال450 انا ما سلمت علي يا اخي. امانة؟ ليش ما كنت تجي معي؟ ما انت كنت تصير تدق البيبان كلها. لا والله باقي 550، عفوا انا غلطت. شوف قول 500، قول 500. 500. 600. 600. 700. 800. 800. 900. 900. 1000. 50. أدي لك 50 1000. اهم حاجة لايك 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 لايك. بصمة عندي، زر البصمة اسمه. اهم شيء ما تنسوا زر البصمة. يا اخي هذاك لايك بلي حق اللي هو عرب. سألك بالله. والله هذه ما اسمها ابهام ولا ايش؟ بصمة. شوف قناتك. بعدي. بعدي. اهم حاجة، اهم حاجة في الفيديو اللايك والمشاركة. بس. والسلام عليكم ورحمة الله. وتعليقاتكم، لا هو غلط في الطلعة والنزلة. الطر بقطع، طر بقطع. السلام عليكم.